السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتي وقناتكم عالم الطبخ والحلويات. اليوم جيت نشارك معكم طريقة سهلة واقتصادية ديال الكيك بالكوك والحامض. طريقة سهلة واقتصادية، كيف ما تنجيب لكم ديما تنجيب لكم شي حاجة اللي ديما الاقتصاد وحجم عائلي. خليكم معايا ما تمشوا فين نشوفوا المقادير ديالنا. نتمنىكم تكملوا الفيديو حتى الاخير. خليكم معايا. شوفوا هادو هما المقادير ديالنا. هنا عندي شويه ديال الملحه، هنا عندي 5 المعالق ديال الكوك، هنا عندي 3 البيضات على حراره المطبخ، عندي كاس ديال الحليب ديال العنبه، عندي كاس ديال السنيده ديال العنبه، وعندي كاس ديال الزيت، وعندي قشور ديال حامضه، وهنا عندي حامضه، وعندي 2 كيسان ديال دقيق، وعندي 2 خمارات ما يعادل 11 غرام و11 غرام، وهنا عندي غندير كاس ديال النشا. الكاس اللي عبرنا به الحليب والسنيده والزيت هو اللي غنعبروا به النشا. خليكم معايا نشوفوا طريقه الاستعمال. هنا كما تشوفوا غادي نشد البيض، هرس البيض، نزيد عليه الكاس ديال السنيده ونخلطوه بالخلاط الكهربائي حتى يولي لينا ابيض. هنا شوفوا كيفاش تيولي ابيض. غادي نزيد عليه الكاس ديال الزيت، ونزيد شويه ديال الملحه، ونخلطو. نزيد كاس ديال الحليب، نزيد عليه القشور ديال الحامض، ونزيد عليه الحامض معصور، ونخلطهم مزيان. هنا المكونات كاع تشدوا لي مع بعضياتهم. غادي نزيد الكوك، نزيد غير بشويه بشويه ونخلط. هنا غادي نزيد الكاس ديال النشا، غادي نزيد الفورص، 2 كيسان ديال الفورص، شوف بقيت نزيد عليهم الخمارات،
كما شفتوا انا درت ليه الزبده ودرت ليه الدقيق. وهنا غادي كما تشوفوا غادي نحاول نهز هاد العجينه ديالنا الفوق باش هذيك الهواء بحال هكا تتهزها الفوق شويه. عاوتاني ماشي الفوق بزاف، غير شويه البنات. هنايا كما تشوفوا انا درت الكيك ديالنا في العجينه في المول، وغادي نخبطها شويه على سطح العمل. وهنا البنات ما نحتاجش نكون مسخنه الفران، هنا يلا غادي نمشي ندخلها ونشعل عليها الفرن. خليكم معايا حتى نشوفوا الشكل النهائي. هذا هو الشكل النهائي كما شفتوا ديال الكيك. نتمنى يعجبكم فيديو ونكون خفيفه ظريفه على قلوبكم. هذا تيكون الكيك تتكون رطبه وهشيشه، والشكل ديالها كيفاش يجي راه نتوما تشوفوا فيه جات زوينه الصراحه. انا اللي قطعتها لكم باش تشوفوا من الداخل كيفاش جات. نتمنى يعجبكم فيديو نكون خفيفه ظريفه على قلوبكم، وما تنساوش تكتبوا لي شي تعليق يكون زوين بحالكم، وديروا لنا جيم، واللي باقي ما مابونيش يتابونا. نتمنى تبارطاجيو مع جيرانكم حبابكم صحابكم. وبسلام عليكم، شكرا على المشاهده، وتسناوني في الفيديو الجاي ان شاء الله كاين الجديد.